السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو دورة انجولار جي اس بالدارجة. في الجزء السابق كنا شفنا كيفاش خدمنا بالاف الز. قلنا بانه الاف الز رحنا خدمنا بها فشفنا كيفاش افيشينا يعني كيسميتو يعني الانجي تومبليتس، كيفاش افيشينا الالز في الجزء هذا. دابا قلنا غادي نشوفو كيفاش نخدمو بالسويتش كيس، فغادي نجي نخلي هادو هنايا حتى اللي نحتاجهم. فبالنسبه للسويتش فبحالها بحال اف فقط، يعني كاين غير تغيير في الاخر في الطريقه ديال الخدمه. فعندنا دابا نعم سيدي غادي نخدمو قلنا بالسويتش، فعندي كنخدم بهاد الطريقه، فهي حتى هي ديريكتيف ولكن بهاد الطريقه كتخدم. كنقول ان جي سويتش هكذا سويتش وكنقول تيست. فغادي نتيست شنو غنتيستي؟ كنتيستي كونتاكت بوان ستاتيو، كنتيستي الستاتيو ديال الكونتاكت. بالنسبه لهاد اكتيف هادي غادي نحيدها، فغادي نتيستي قلنا على الستاتيو ديال الكونتاكت. فإلا كانت كتساوي اكتيف فغادي نافيشيو واحد الحاجه، وإلا إلا ما كانتش كتساوي اكتيف فغادي نافيشيو واحد الحاجه اخرى. فغنقول سبان بوان، غنزيد واحد الكلاس بي تي ان، ولا ماشي بي تي ان، منديروش بي تي ان، نديرو بادج مع بادج. فإلا كان اكتيف غنافيشيو اكتيف بالخضر، ما كانش اكتيف غادي نافيشيوها بالحمر. فعندي سكسس تاع مثلا واحد بادين 2 تكست بايتس. فهنايا الحالة الأولى ديال أنه كيساوي لنا أكتيف، وهنا الحالة الثانية ديال أنه ما كيساوي لناش، اللي هو يعني ماشي أكتيف، فغادي نافيشيوها بالحمر. فدابا قلنا ان جي سويتش، فعندي في السويتش داخلها كتكون كيز. فهنا عاوتاني كيز كنخدمها بهاد الطريقة، كنقول نجمع ان جي سويتش سويتش كيز سويتش كيز، وكنعطي السمية إلا كان أكتيف فغادي نافيشي سكسس، حيت دابا حنا هنا يلاه كنتيستاو على جوج اللي هو يعني أكتيف أو لا ماشي أكتيف. فنقدر بلا ما نحتاج أنني يعني ندير، فممكن أنني ندير التيست مثلا هنايا، ندير مثلا كيساوي inactive، هنايا غادي نافيشيو أكتيف، هنايا غادي نافيشيو اون لاطونت. ولكن خصني ضروري ما نزيد عاوتاني وحده ديال الديفولت. فالديفولت هي يعني الا ما كان حتى شي واحد فيهم شنو غيافيشي. فهنا عاوتاني غنقول سويتش ديفولت. فإلا ما كانت حتى شي حاجه، ما كان لا اكتيف لا اناكتيف، فشنو يافيشي؟ فمثلا نخليوها حتى هي في اون لاطونت، يعني بجميع الاحوال غتكون اون لاطونت، سواء كانت inactive او لا، يعني ما بقاش كاع فغتكون اون لاطونت. فنعاينو نشوفو على ما يدير الكومبيلاسيون، على ما يكزيكوتي الكود، وغادي نشوفو الريزولتا اللي غادي يعطينا. نشوفو دابا النتيجة اللي غادي يعطينا فين راني. فعندي اون لاطونت، يعني راني غلط في شي حاجة. شنو هادي؟ كونتاكت بوان ستاتيو فمعرفتش واش راني غلط في شي حاجة ولا كيفاش. بوان ستاتيو، فكنظن بان الستاتيو عندي انا شي واحد اللي كاين هذا اكتيف، كاين هذا اكتيف، كاين هذا اناكتيف. فهو حيت ما ريكوبيرا لنا والو فعطاني بان كلشي، فعطا البار ديفو، فافيشا البار ديفو هي اللي افيشاها. فغادي نعاود نرجع نشوف، ومعرفتش فين بالضبط فين كاين الاشكال، نعاود نشوفو. فانا كنعرف بان الكود هو هذا، عندي ان جي سويتش كونتاكت بوان ستاتيو، هي هادي بوان ستاتيو. فين كاين المشكل؟ معرفتش،
switch contact ng switch case active فغادي نافيشي active. وإلا كان عاوتاني ng switch case inactive فغنافيشي تكست بالحمر والديفولت بالحمر. علاش ما ريكوبيراش هو اكتيف هو هذا. فنعاود نرجع نشوف فمعرفتش فين كاينه هي الكود كيبان لي هو هذا. ايوا علاش ما عطاناش ما نعرف. فالعين علامة اكزيكوتا واحد خاص نشوفو عاوتاني شنو. واخا انا باين لي الكود بان راه هو هذا، باين لي بان مكاين حتى شي ايرور فشي جهة. مازال ما افيشي اون اتونت، هنا مكاين حتى شي حاجة العجب. اون اتونت يعني كيريكوبيري غير هذا، فنقدرو نعرفو بانه واش مريكوبيري هذا ولا مريكوبيريش. نديرو unknown نعرفو غير واش كيريكوبيري هذا بار ديفولت ولا فهو بار ديفولت. حيت مادام كيافيشي عجب فنورمالمون هو هذا الكود. شنو فين كاين المشكل معرفتش كيف ندير عجب فون ستاتي ولا راني شي حاجة. انا راني معرفتش شي حاجة راني غلط فيها وما شفتش. فاش يخطر كيدخلني الشك انا كاع ما كنبقى فاهم حتى حاجة. الستاتيو هي هادي، الستاتيو مازال مكاين والو. اجي شوفو شنو غيعطينا دابا. عطانا unknown يعني كيريكوبيري التالية مع هادو ما لقى حتاش switch case active. هذا الغلط. عارف الغلط خاصني ندير active يعني كيساوي active كيساوي inactive. الله يعفو علينا. فنفس الغلط اللي كنت درتو قبيلات فاش درتو في الاف عاود درتو عاوتاني دابا. سبحان الذي لا يسهى ولا ينام. فدابا غادي يعطينا اللي اكتيف واللي ماشي اكتيف، غادي افيشيه بالحمر. وغادي نتوقفو حتى الجزء الجاي وغنشوفو كيفاش نديرو ليفينمون. كيفاش مثلا يكون عندي واحد البوطون هنا وفاش نكليكي عليه فيتنفذ واحد الايفنت، يكون عندي واحد الايفنت. ونشوف كيفاش نتعاملوا مع لي زيفينمون. ومن بعد ربما من بعد داك الفيديو عاد غادي ندخلو في الصح. غندخلو في الصح. خصك تحضر بالك جيدا حيت القضية غتكون شوية صعيبة شيئا ما. فإلا ما زقلتي شي حاجة فعاود شوف الفيديوهات حيت راه فواحد شوية هادشي فانت كتشوف اكتيف وعندي هنا اون اتونت. فهذا هو الان جي سويتش. فانا غادي نوقف هنايا وغادي نتلاقاو في الجزء القادم اللي غنشوفو كما قلنا يعني لي زيفينمون. فاش مثلا كليكي هنا على شي حاجه فغادي توقع واحد الحاجه ولا واحد الفونكسيون غادي تيكزيكوتا. فغادي نشوفو هادشي كيفاش نديروه في الجزء القادم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.